هم النور نور الله جل جلاله، هم التين والزيتون والشفع والوتر، مهابط وحي الله، مهابط وحي الله، خزان علمه، ميامين في أبياتهم، نزل الذكر وأسماؤهم مكتوبة فوق عرشه، ومكنونة من قبل أن يخلق الذر، ولولاهم لم يخلق الله آدما، ولا كان زيد في الوجود ولا عمرو، ولولاهم ما سطحت أرض ولا رفع السماء، ولا طلع الشمس ولا أشرق البدر. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله، يا أبا القاسم يا رسول الله، يا إمام الرحمة يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله، يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين، يا علي بن أبي طالب، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله، يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد، يا قرة عين الرسول، يا سيدتنا ومولاتنا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيهة عند الله، اشفعي لنا عند الله، يا أبا محمد يا حسن بن علي، أيها المجتبى يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله،
وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا عبد الله يا حسين بن علي أيها الشهيد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا الحسن يا علي بن الحسين يا زين العابدين يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الباقر يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر أيها الكاظم يا ابن رسول الله
يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا الحسن يا علي بن موسى أيها الرضا، يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التقي الجواد، يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا الحسن يا علي بن محمد أيها الهادي النقي، يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها الزكي العسكري، يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. يا وصي الحسن والخلفاء الحجة أيها القائمون
المعتبر المهدي. يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. أين الطالب؟ أين الطالب بدحول الأنبياء وأبناء الأنبياء؟ أين الطالب بدم المقتول بكربلاء؟ ألا يا أهل العالم إن جدي الحسين قتلوه ظمآنا. ألا يا أهل العالم إن جدي الحسين سحقوه عدوانا. ألا يا أهل العالم إن جدي الحسين تركوه عريانا. الله يا حامي الشريع أتقر ويك ذا مروعة بك تستغيث وقلبها لك عن جوى يشكو صدوع. كم ذا القعود ودينكم هدمت قواعده الرفيعة. مات التصبر بانتظارك أيها المحيي الشريعة. فانهض فما أبقى التحمل غير أحشاء جزوعة. تنعى الفروع أصوله وأصوله تنعى فروعه. ماذا يهيجك إن صبرت لوقعة الطف الفظيعة؟ أترى تجيء فجيعة بأمض من تلك الفجيعة، حيث الحسين على الثرى خيل العدا طحنت ضلوعه وإمامه وغريبه. ويا حسيناه ورضيعه بدم الوريد مخضب.
فاطلب رضيعه قتلته آل أمية ضامن إلى جنب الشريعة، وسبية وزينب باتت بأفعى الهم مهجتها لسيعة. ما ذنب أهل البيت حتى أخلوا من قبور أبوها، تركوهم شتى مصارعهم واجمعها فظيعة. يا رسول الله هذا حسينك بالعرى مسلوب العمامة والرداء، على رمضاء كربلاء يا جد ما تمحد وقف دون ولا نغار غمض العيون يعالج بالشمس من خطف لون، ولا واحد بحلقه ما يقطر دم الحسين الذي سكن في الخول، وأشهد أن دمك قد اقشعرت له أضلة العرش. الله أي دم في كربلاء سفك لم يجر في الأرض حتى أوقف الفلك. اطلبوا حوائجكم فإنها تقضى بمشيئة الله تبارك وتعالى وببركة إمامنا صاحب العصر والزمان عجل الله تعالى فرجه الشريف. وفق الله الجميع للخير والبركة والعمل الصالح، وأيقظنا من نومة الغافلين، وجعلنا ممن يتهيأ ليوم اللقاء بالله تبارك وتعالى. وفق الله طلبتنا الأعزاء، وفقهم في امتحاناتهم، قر الله أعين آبائهم وأمهاتهم، وفقهم في حياتهم العلمية إن شاء الله، جعل علمهم لله تبارك وتعالى. نجانا الله من كل بلاء ووباء، ووحد كلمتنا على الحق وحب أهل الحق، حب أهل البيت صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. وفق الله الشباب للتوبة والإنابة، وفق الله المشايخ للوقار والسكينة، وفق الله النساء للحياء والعفة، وفق الله علماءنا الأعلام بطول البقاء في خدمة وحراسة الدين. يا سادتي وموالي إني توجهت بكم أئمتي وعدتي ليوم فقري وحاجتي إلى الله، وتوسلت بكم إلى الله واستشفعت بكم إلى الله، فاشفعوا لي عند الله واستنقذوني من ذنوبي عند الله، فإنكم وسيلتي إلى الله، وبحبكم وبقربكم أرجو نجاة من الله، فكونوا عند الله رجائي. يا سادتي يا أولياء الله، صلى الله عليهم أجمعين، ولعن الله أعداء الله ظالميهم من الأولين والآخرين، آمين رب العالمين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه
في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم أرنا الطلعة الرشيدة والغرة الحميدة، واكحل ناظري بنظرة مني إليه. اللهم اقض حاجة كل محتاج ويسر كل عسير بحرمة محمد وآل محمد. وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والشهداء السعداء، رحم الله من يقرأ سورة الفاتحة تسبقها الصلاة على محمد وآل محمد.